قبل أكثر من 2000 عام ازدهرت مدينة في إيطاليا وانتشر فيها الشذوذ الجنسي، حتى الأطفال كانوا يشاهدون المناظر الجنسية دون أي مشاكل، بل كان الناس يصورون المشاهد الجنسية على جدران منازلهم. وفي الطرقات انتشرت صناعة الجنس ودكاكين الشذوذ التي تحتوي على كل ما يطلبه الزبائن، لدرجة أن أي إنسان كان بإمكانه أن يمارس الجنس الحرام خلال فترة انتظاره مثلا أو أثناء ذهابه للعمل، تماما مثل شرب فنجان قهوة في كافيتيريا على الطريق. ولكن ماذا كانت نتيجة هذه الفواحش؟ وماذا كشف العلم لنا؟ إنها مدينة بومباي الذي كشفها العلماء، وجدوا أن أكثر من 2000 شخص قد دفنوا تحت رماد البركان الذي أصاب المدينة بشكل مفاجئ، فتحجرت أجسام الموتى مع الزمن. وهذه المتحجرات تظهر الرعب والهلع الذي عاشه السكان قبيل الموت بلحظات. لقد دفنت الجثث على عمق 3 أمتار تقريبا، حيث غطاها رماد البركان الحارق والأحجار الملتهبة التي تساقطت عليهم كالمطر، وذلك بعد أن قذفهم البركان بطريقة عجيبة لم تترك أحد ينجو من هذا العقاب الإلهي. حتى الذين حاولوا الهرب عبر البحر لم يتمكنوا من ذلك، لأن الحجارة البركانية الملتهبة لاحقتهم في كل مكان. سبحان الله. حتى إن الآثار أظهرت أن بعض الناس لم يتمكنوا من فعل أي شيء سوى الموت المفاجئ بسبب هول الكارثة، وعدم توقع الناس أن يموتوا بهذا الشكل المرعب. ومن الموتى من كان نائما مطمئنا فجاءه الموت من دون أن يشعر. تظهر الصور الملتقطة بطريقة المسح سيتي سكانينج التي ابتكرها العالم جوزيبي فيورلي عام 1863، والتي تعتمد على إنتاج مقاطع متتالية يمكن دراستها والتعرف على ما بداخلها. المتحجرات أظهرت الحالة الصحية لأسنان الموتى كانت جيدة، مما يعكس نظامهم الغذائي المعتمد على الخضروات والفواكه والأغذية الصحية، أي أنهم كانوا يتمتعون بصحة جيدة وخيرات كانوا ينعمون بها. وتظهر الصور الملتقطة أيضا صورة لطفل رضيع كان في حضن أمه وبالقرب من أبيه، وهذا يدل على أن الموت كان مفاجئا، فلم يستطع أي من الأبوين فعل أي شيء في هذا الموقف الصعب. كما أظهرت الدراسة الجديدة أن بعض الناس الذين حاولوا الهرب فأسرعوا باتجاهات مختلفة قد قتلوا بنتيجة سقوط الحجارة التي انهارت فوق رؤوسهم من السقوف والبنايات. الصور كما تشاهدون تظهر على وجوه الموتى تعابير الرعب والخوف الشديدين، مما يدل على أن العقوبة كانت قاسية ومفاجئة. الله عز وجل أنبأنا عن هذه الأقوام التي مارست الشذوذ الجنسي مثل قوم لوط عليه السلام، الذين كانت عقوبتهم تشابه عقوبة قوم بومباي، حيث أرسل الله عليهم حجارة ملتهبة وقلب الأرض من تحتهم. قال تعالى متحدثا عن عذاب قوم لوط: وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات. قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي أليس منكم رجل رشيد. قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد. قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد. قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب. فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد. وكانت هذه الآيات تصور لنا تماما ما حدث في مدينة الخطيئة بومباي.
كثير من الصور أظهرت عنصر المفاجأة في هذا العذاب، والله تعالى يؤكد في كثير من آياته على ذلك. قال تعالى: أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله. فهذه الآيات تؤكد حقيقة يغفل عنها الكثيرون، فما هي؟ قبل أن نجيب، تأملوا معي في هذه الصورة لأحد سكان بومباي الذين دفنوا تحت الرماد وتحجرت جثته لأكثر من 2000 عام. إنه إنسان غافل أو نائم، بل وكأنه لا يدري ما حدث حوله، وهذا ما عبرت عنه الآية بقوله تعالى: أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون. وأخيرا دعونا نتساءل، كيف علم هذا النبي الأمي عليه الصلاة والسلام أن من مارس المثلية الجنسية قد أهلكه الله بحجارة بركانية ملتهبة تتدفق عليهم بشكل مفاجئ كالمطر؟ إن هذه الآيات لتشهد أن محمدا رسول الله، وأن القرآن هو كلام رب العالمين. وختاما نشكركم لطيب المتابعة، ونتمنى لكم وقتا طيبا وممتعا مع قناة المجلة. ولمشاهدينا الجدد اشترك الآن كي يصلك جديد الفيديوهات، ولا تنسى مشاركة الفيديو عبر مواقع التواصل الاجتماعي لتعم الفائدة على الآخرين.